eingereicht haben und dementsprechend ja, erwarte ich ein enges Spiel. Und wir hoffen natürlich, dass wir morgen ein gutes Ergebnis mitnehmen können für das Rückspiel. مباراة قبل النهائي في دوري الأبطال فبالتأكيد ستكون مباراة قوية، مباراة بين فرقتين كبار جدا على مستوى القارة، وبالتالي متوقع أنها ستكون مباراة صعبة، وأتمنى أن احنا بكرة إن شاء الله نحقق نتيجة إيجابية تساعدنا في مباراة العودة. Beim Gegner, ich glaube, mit dem muss man auch umgehen können. Ja, und wie dann schlussendlich die Taktik aussieht, das werden wir morgen sehen. Also da versucht natürlich jeder Trainer, das ein bisschen geheim zu halten und dann noch ein bisschen abzuwarten. Sehr gut gespielt und wir müssen hellwach sein. Ich habe schon gesagt, es ist ein Halbfinale von einem Champions League-Spiel und das können ja eigentlich auch nur gute Mannschaften damit dabei sein. زي ما قلنا ان الفرقتين فرقتين كبار، فرقتين عندهم خبرات، لعيبه كبيره عندها خبرات، وبالتالي الغيابات ما بتبقاش مؤثره جدا او مش هتبقى هي دي العنصر الفاعل، وخصوصا ان احنا كمان عندنا غيابات للاصابات، ولكن الفرق الكبيره بتقدر انها تتعامل مع المواقف اللي زي دي، وده حال الترجي وحالنا احنا كمان. كمان الفرقتين عندهم مدربين عندهم خبرات كبيره، مدرب الترجي مدرب كبير عنده خبرات كبيره، هيقدر يتعامل مع الموقف ده اكيد، ده ما فيش شك في كده. انا اتفرجت على فريق الترجي وشايف انه طبعا فريق قوي جدا، فريق صعب، فريق عنده قدرات هجوميه كبيره، لازم ان احنا نكون في قمه تركيزنا ضد فريق زي الترجي بالامكانيات اللي عند لعيبته بقدرات لعيبته. احنا هنحاول ان احنا نستغل فرصنا، هنحاول ان احنا نقدم افضل ما عندنا. بالنسبه للتكتيك طبعا كل مدرب بيحاول يحافظ على سريه التكتيك بتاعه عشان يقدر يفاجئ بيه المنافس يوم المباراه، لكن كلنا بنحاول كمدربين وكجهاز، وفي الاخر التوفيق هيبقى حليف في الفريق اللي هيكون اكثر تركيزا بكره ان شاء الله. Und es ist in einem privaten Kreis passiert. Wir haben das auch angesprochen und das war ja eigentlich vor der Reise noch. Also wir haben genügend. أكيد بعد فوز كبير أو الحصول على لقب أو بطولة من حق اللعيبة إنها تفرح، من حق اللعيبة إنها تنبسط، من حق اللعيبة إنها تتعلم إزاي إنها تسعد بالانتصارات وتفرح وتحتفل بالانتصارات، فبالتالي ده بالنسبة لنا شيء إيجابي إن اللعيبة تقدر إنها تسعد وتنبسط بانتصاراتها. وخصوصا ان الموضوع كان في اطار خاص واحنا اتكلمنا مع اللعيبه والموضوع كان كمان قبل السفر، فبالتالي احنا عندنا وقت كافي ان احنا كنا نعد الفريق ذهنيا ان هم خلاص بعد الاحتفال بعد المكسب بعد السعاده، وخصوصا ان هم التسع شهور الماضيه معانا بذلوا مجهود كبير جدا عشان يحصلوا على ثلاث القاب، وان هم عندهم ماتشات ضغط ماتشات كبير الفتره الاخيره، فمن حقهم ان هم يفرحوا في يوم. بعد كده قفلنا الصفحه وكلمنا معاهم وبدانا الاستعداد للمباراه، واللعيبة الأجواء عندنا في المعسكر إيجابية بشكل كبير، وإحنا متأكدين إن اللعيبة هتكون في قمة تركيزها، لأن ده أهم شيء في مباراة قوية زي مباراة الترجي هي التركيز، وأنا عندي قناعة ومتأكد إن لعيبتي هتكون مركزة بكرة في أقصى درجة التركيز إن شاء الله. متأكد إن هم هينزلوا بكرة ب 11 لعيب مش كده؟ Vielleicht wichtige Spiele fehlen, ist das ja vielleicht für den Trainer nicht so angenehm, aber wir wissen, dass sie auch ein gutes Kader haben und dementsprechend lassen wir uns nicht beeinflussen durch, ja, durch das. Wir wissen, sie spielen zu Hause. Klar. Fariq Taraji, Fariq Kibir, Fariq Ando, Qaima Kibira, Ayy Had, Bilbist, T-Shirt Taraji, Akid, Nim Kibir, Laif Kibir, Wiyodar Nahua, Shil T-Shirt Taraji, Wiyodar Nahua, Yilab. ممكن يكون غياب لاعب او اثنين من اللاعبين المهمين ممكن يبقى في بعض المشكله للمدرب، لكن انا متاكد ان هو هيقدر يتعامل معاها لانه معاه قائمه كبيره كلها لعيبه مميزه. ممكن نقطه الجمهور بعض الناس ممكن تتكلم انها نقطه ايجابيه في صالحنا، ممكن لا، ممكن تكون نقطه ايجابيه للترجي ان ما فيش جمهور بالذات للعيبه اللي ما شاركتش فتره، تيجي تنزل ماتش زي ده بدون ضغوط الجمهور ممكن ده يكون حافز ليها اكتر، ما فيش ضغوط عليهم وده هيحررهم من الضغوط هيظهروا بشكل احسن. يعني ممكن كمان غياب الجمهور يبقى عنصر ايجابي للترجي مش عنصر سلبي. في النهايه هيبقى 11 ضد 11، كل الفرقتين معاهم لعيبه كبيره في القائمه هيبذلوا اقصى ما عندهم، احنا ما بنبصش لموضوع الغيابات وما نتاثرش بالمواضيع دي، في غيابات او ما فيش غيابات، في جمهور او ما فيش جمهور، احنا بنركز على علينا احنا وعلى طريقتنا احنا وعلى ادائنا احنا وعلى تركيزنا ان احنا نكون جاهزين للمباراه بكره ان شاء الله.
ممكن mit dabei ist, ob er dann bei der WM mit dabei sein kann, das كريستو هو اول ما حضر الفريق على طول احنا كنا رحنا كاس العالم وبعدين رجعنا هو راح انضم للمنتخب الشباب رجع من منتخب الشباب مصاب قعد فتره مصاب رجع من الاصابه بدانا نجهزه وبدا ان هو يتعرف على الاجواء والفريق ويدخل في الفرقه اول ما بدا يتمرن كويس على طول دخلناه في اول مباراه يقدر ان هو يلعب فيها اول ست دقائق لعب فيهم راح اتصاب مره ثانيه في الكاحل فراح سقط برده قعد فتره طويله بيتعالج من اصابه الكاحل هو ما اتمرنش معانا من بعد الاصابه غير تمرينتين فقط لغايه دلوقتي هو معانا واحنا هنشوف هنقدر نعتمد عليه بكره ولا لا لكن هو لاعب مهم بالنسبه لنا جدا واحنا مؤمنين بقدراته جدا اما موضوع كاس العالم فده لسه عليه علامه استفهام لان هو اصلا لسه ما لعبش غير تمرينتين فقط هل هو جاهز او مش جاهز لكاس العالم ده موضوع لسه هنتكلم فيه وكمان احتياجنا ليه للفتره ما بعد مباراه الغد هتحدد اذا كان هيقدر يلعب في كاس العالم ولا لا Die Nationalmannschaft hat dann schon angekündigt, dass er dann bei denen spielen, dass er dann nach dem Spiel morgen dann direkt zur Nationalmannschaft geht. Okay. Natürlich jetzt den afrikanischen Fußball nicht so lange, natürlich auch gerade eigentlich mit dem ägyptischen Fußball beschäftigt und jetzt in der Champions League, ich habe vier Spiele geschaut von Esperance, habe gesehen, dass die natürlich eben, was ich auch schon gesagt habe, und schon gehört haben, dass sie eine sehr gute Mannschaft haben, dass sie natürlich auch immer wieder da in der Champions League spielen, also daher Trainer, der auch Nationalmannschaft trainiert hat, große Erfahrung hat. Das kann ich jetzt. أنا طبعا لأول مرة في أفريقيا في الشهور دي ما عنديش الخبرة الأفريقية زي كابتن نبيل معلول لكن بالتأكيد عندي خبرات في الكرة الأوروبية في الكرة العالمية عارف يعني إيه تحضير فريق أنا اتفرجت على ماتشات كتير للترجي وشفت قد إيه إن الترجي فرقة قوية جدا فرقة صعبة فرقة عندها قدرات كبيرة بحاول ان انا اجهز فرقتي بخبراتي اللي عندي في الكوره عامه لكن الامور ماشيه عارف ان الترجي تقريبا كل سنه لازم يكون في الدوائر الاخيره في البطوله بيوصل لاعلى مستويات في البطوله دايما او ان الترجي من اكبر فرق القاره ده معروف بالنسبه لي في النهايه هي مساله تحضير للمباراه وانا هبذل كل خبراتي للفرقه عشان خاطر اساعدهم ان هم يظهروا بشكل جيد بكره ان شاء الله